بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف على كل غائبة لي بخير. اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف على كل غائبة لي بخير. اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف على كل غائبة لي بخير. اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف على كل غائبة لي. اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف على كل غائبة